سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ودريس اما سول حد. لا اوهو. شحال هادو المعلم؟ هادوك لا 20 درهم. ويلي واخا قدام. النصرانية يا مولاتهم لبستهم مرة واحدة، ماشي بحالنا حنا تنبداو تنلبسوا في الحاجة تنلبسوا فيها حتى كتشروط. واخا ايوا نقص شوية نقص. اش غادي نقص؟ راه معاك غير البركة فيهم. لالا ايوا شنو الا ديتهم وما قدوني نردهم نبدلهم؟ لا لا الله يهديك، راه بغا يجيوك هما هادوك. وسبحان الله الا جاوك واسعين شوية زيدي فيهم شوية ديال البونج. صحة وراحة. الله يخلف. شتي العيالات كيف دايرين المعلم دريس؟ انا وياك زربنا بكري. انا بعدا 5 5 حمد الله وشكر. معلوم خصك تحمد الله وتشكره ولا تاكل التصرفيق. ولا انت مراتك لطيفة مالها؟ مراتي سميتها لطيفة، ولكن امها كانوا يسميوها يا لطيف. يا لطيف. هاكي ها هما الورقات. وهاد الولد مات لا ديال حمام العيالات الله لطيفة. لاله سعديه الله يهديك، راه باه اللي غيديه معاه الحمام ديال الرجال كيقيل في الحانوت وفي الليل كيجيني عيان وغمض عين شوية. ولدك داصر ملي تيدخل الحمام هو تيدور بين القباب وبلا كارسون. لاله سعديه راه باقي صغير وما كيعرف والو. والعيالات ما تيعرفوا ديك الهضرة، وإلا قالوا المول الحمام بغا يقول لي الباب، وانا بحرا ما لقيت هاد الخديمه. ويلي فكرتيني بلاتي بلاتي. هاكي هاكا لالا هاكي، شتي هاد السلعة جاية من هولندا. ايوا يلا ايوا سيري قضي الغرض وشدي ولدك حداك. واخ زوين واخا صغير شوية حق شي ما سمعتي. ايوا نيت والله الا زوينة، ما باقي عرفنا واش هذا حمام العيالات ولا حمام الرجال. سيدي محمد اجي لينا. الدري راه مازال صغير، راه غير رجليه ليها الزينة وباقي كاع ما مختم. والله نهار نشوفو حوالو عينيه الا باقي دخل. اشنو راه كبار هاد العزبة كله وباقي ما مختن. والله الا زوينة ما مختن. مساء الخير سي عمر. مساء الخير. خطرات نشاهدوا الحرف الاول من عنوان القطعه اللي غادي يكون هو حرف اللام. معك نجم. نوتة ستة. استمع. فين هما الدراري؟ الدراري؟ ايوا الحمد لله مولاي، ملي تفكرتي راه عندك الدراري، راهم مكمشين عند جداتهم. اسمع، راه خصك تعرف واحد القضيه، هذاك الدري راك انت اللي خصك تديه للحمام، ما غاديش يبقى يمشي معايا. علاش؟ وحاجه اخرى، راك خصك تختنو، راه ولا كيحشم بيا قدام العيالات. ايوا غدا ان شاء الله نطهروا. كيفاش غدا غادي تطهروا؟ ايه قلت نطهروا غدا ان شاء الله نطهروا. هكاك حسين السيد. اسمع سيدي، الدري راك خاصك تشري ليه الحوايج ودير الحفله وتعرض على حبابنا مجموعين وتعمل عيني لدوك العديان اللي تابعينا. الا كان هكا من بعد. كيف ويلي من بعد؟ ايوا حتى الغدا ان شاء الله ودير الحركه وانا معك. وانت مولاي غادي تدور عندك هاد الحركه، العم اللي ما عنده باه. اسمع عمر، راه واخا ما خصهاش تكون عندك الفلوس، راه خاصك تسلف وتكلف وتختم الدري. وتيقول شحال عندنا من ولد؟ راه غير واحد، وملي ما قادش عليه علاش والدو مولاي؟ لطيفه. نعم. عندكم دوات العشاء؟ باغي تسلات؟ ايوا سير مولاي تصلي العشاء، سير، وديك الساعه واش ترجع غادي تكون معاك هضره اخرى، ديك الساعه نتفاهموا. شوف فين السر. دوك اللي قالوا قلب القدرة على فمها البنت تشبه امها، والله الا كذبوا. والله يا بنيتي ما كتشبهي ليا بشي حاجه، صافي غير دوخك بجوج كلمات وخليتيه يخرج. ويلي يا امي شنو بغيتي ندير؟ واش نتبعوا للجامع؟ ما تخليهش يخرج حتى تسمعيه، خلي ودنيه، راجلك كاموني ولا ما تحك ما كتعطي ريحته. ايوا صافي، غير غادي يجي غادي نهضر معاه. صافي غادي يجي وغادي نهضر معاه وترتقي في عينيه، كشكشي عليه، ندمي على النهار فاش ولدات امو. ايوا راني دخلت نخدم وما خاطي تهنى حتى ترجع ليا الخبار. صافي غير غادي يجي غادي نتفاهم انا وياه. ايوا دابا نشوف. يا هاتتك هاتتك هاتتك. قامي من جفاك اسقامي، كيف نبقى حياة وانت مسلية رفيا افضل فاطمة. هاتتك هاتتك. ونواوي العشق نار الغرام واحد ضمأ. على حسب صباح الجوب الزين الدخامات مرضي الوالدين. واش فلوس الكرا موجودين وكاين لك من هاد التنوميس؟ الحقيقه مازال، ولكن ان شاء شوف الله. الله يرحم والديك الا ما خوي ليا حانوتي، راني عييت ما نصبر 6 شهور هادي، عمرني ما شفت من عندك الفرانك الصفر واه. ولكن الا صبرتي الشهر الجاي ان شاء الله صباح الجوب تلقاهم موجودين. الشهر الجاي؟ ان شاء الله. انت هذا المعلم دريس، راني الا جيت الشهر الاخر وما لقيت فلوسي موعدي معاك المحكمه، الزين الطرفات امر ديال والدي. موعدي معاك المحكمه؟ ها؟ بغيت نقول موعدي معاك الشهر الجاي ان شاء الله بواحد الجو. السلام عليكم. اش كاين؟ زيرو زيرو يا خويا ديك الحانوت وانا نكريها من عندك وفلوسك مضمونه 5 5. واش هذيك الحانوت ديال 6000 ريال؟ راه كاريها عندي من قديم، الحركة عنده ناسة. وراه انت اللي ناعس يا السي المحجوب. واش عرفتي شحال كيدخل ديال الفلوس وخدام كيتبوحط عليك؟ افيق افيق خفيف الظل لهذا الخوار. ايوا شوف، غتصبر عليا غير حتى نعاود نرجع، وديك الساعة غادي ندير معاه واحد الحي ديال هاد البسالة، والله تنخرجوا من هذيك الحانوت كيعطر في جلايلو. راه المعلم المحجوب هذا أم اللي يعرفوه. الرضا الرضا والحلاوه مقرضه. ايوا دابا عجبتيني. واه واش انت هكا بقدك وبقامتك ويجي واحد ولد البارح يبدا يقرط فيك؟ ها؟ هادي ما 5 5 خايبة حتى في المعاوده. شوف انت غتشوف ليا دابا غير اش تحت راسو وخلي الباقي عليا. تبقى على خير يا المعلم دريس. تبقى على خير ابا حجوب. السلام عليكم. صافي طرقت معاه المسمار 5 5، غير تهنى ليا مع راسك. ما عندي ما نتسركب با ادريس، هاكا تكون الصحبة والا فلا. هانا ها واحد الكويس ديال اتاي 5 5. شفتك خارجه. غدا السي عمر بالغدا. ياكل فيه السم ان شاء الله. لا وهي امي الله ينجيه برا ولبس عليه. ترجلو رجله وتنطحو عجله. حتى هذاك راجل يشويني في الرجال الا كانوا بحال هذاك، ما صالح لا للعادة ولا للعبادة. ما حتىش عجبك فيه. سمعي نقول لك، ملي تكوني غادية دوزي عند مرات السي حميد، راه جاب شي يزور من داك الشيء. الرجال ديال المعقول هذاك بعدا هو اللي تقولي باين عليه البيع والشراء، ماشي بحال عويمير ديالك اللي تيقيل كيدور في الزناقي وفي العشية كيعود زاوي. ايوا عندك تنساي ما دوزي عند مرات السي حميد وقولي لذاك القاموس ديالك يعطيك الفلوس باش تشري لي زور. فاطمة الزهراء، ليلى، السي محمد، اجا حبابي، اج اج هاكا ماما، هاكا الحبيبة اللي قلت لك. ها الحبيبة. شحال هذا؟ اللي كنتي غير ب 30 درهم الغزال. انا غزال. انت كركدان. على ما عمر شي حد قال عليك من غيري. كان كيقولها لي يا راجلي، كنحشمو ظريف بحالك. ملي مات بقيت بوحدي، لا حنين لا رحيم. حتى انا ملي مات لي المراة ما بقى عندي حتى حد، لا حنين لا رحيم الا الله. باين حتى انت قلبك هشيش. ايه عندك الحق هشيش، ولا شت الزين تيتخلطوا ليا العرارم. انا سبحان الله، طبيعتك بحال طبيعتي، حتى انا حنينه وتيبقاو فيا الناس، غير انما هو ما عندي الزهر. شكون اللي قالها لك الزهر عندك؟ ولا ما عندك الزهر؟ ها السي عبد السلام العطار. عرفتي اش دير؟ سربي هذيك المراة هي الاولى. هذيك راه غير اختي جايبه ليا الغدا. هاك الله يخلف. نكملوا هضرتنا من بعد. من بعد. تبقى على خير. الله يبارك فيك، الله يخلف. اش تا لطيفة؟ والله العظيم الا كاين شي clients حمقين صافي، ولا ما شديتي لهم خاطرهم مشكلة. ايوا هذا هو البيع والشراء، ديما خصك تصبر وتهلا في ال client. قالت لك مات لها الراجل وانا مالي؟ انا الله يخلي لي مراتي العزيزة. هاد العيالات ديال هاد الوقت شحال فيهم طلو هضره، كيفرغوا عليك قلوبهم. المهم انا راه صورت معاها واحد 10 دراهم، الله يجعل البركة. لطيفة انا الكفة، لطيفة انا غير الدلاحه. عمرة عطاك فلوس لي زور؟ لا لقيتو ما مساليش، ما عندوش حتى الوقت فين يحك راسو. قال يحك راسو، المهم هو يحك جيبو. يا ودي والله كنت شتي حتى يبقى فيك. والله واخا لقاهم كيقطروا ليه لا بقى فيا. يا شفتك جبتي الكفة عامرة. ما لقيتش عنده الوقت حتى فاش يتغدى مسكين. وهذا المسكين عندك فقيه وصحيح. والله يجعلني نتيق. شوف والله ما نتفارق معاك، يا حتى تقولي شكون هذيك خيتي اللي كانت واقفة لك في باب الحانوت. هذيك الله هاد المراة هذيك راه هي cliente بحال جميع الكليانات. cliente وخدام كتمازح معاها وانا واقفة. ها انا نجفف ونسيق ونخمل ونصبن ونطيب ونجيب لك الغدا حتى الحانوت، ها وانت كاع ما كاين في هذا العالم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اجي اجي، هاد خيتي هادي ما غديرش معاها شي تاويل ديال الخير، غادي تبقى غتنشر عليا في الحوايج وانا يا ظهري.